أخويا في الإنسانية. الكلام عن الأديان الإنسانية الجديدة دي غلط، صح؟ لأن عندها حق، الإنسان فعلا كائن مميز قوي. الإنسان عنده عقل. في حيوانات كتير عندها دماغ، ولكن الإنسان عنده عقل. العقل ده يعني مشاعر ورغبات وحاجات كتير جواه، يعني جوع وعطش وخوف وقلق وحب واشتياق وتضحية وحاجات كتير جدا. وعنده تجربة ذاتية، وعنده ذات ثابتة ليها حاضر وكان ليها ماضي وهيكون ليها مستقبل. هو مدرك الفكرة دي، وده مش موجود في أي حتة. وعنده الوعي والإدراك، إن هو ذات، والوعي بالتفكير، وإن هو واعي إن هو بيفكر، وحاجات كتير قوي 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 فعلا مميزة. وفعلا الإنسان يستحق كل اللي هو فيه ده. بص، بصراحة احنا محتاجين نتكلم شوية بجد، يعني فاهم؟ الوعي أو الإدراك أو العقل ده موجود فين؟ العقل مش شيء فيزيائي، العقل شيء ينبثق نتيجة تفاعلات كهروكيميائية حيوية بتحصل في الدماغ. الدماغ اللي فيها حوالي 70 مليار خلية عصبية، 100 تريليون وصلة عصبية، 9 تريليون نبضة كهربائية في كل ثانية. تعقيد هائل، تفاعلات معقدة جدا، وحركة أيونات بين الخلايا العصبية والهرمونات. وطبعا الذاكرة اللي محفوظة في مخك، الذاكرة اللي بتساعد الإنسان إنه يعرف نفسه كذات ثابتة، كقصة واحدة وكيان مستقل. الناس اللي عندها مشاكل في الذاكرة غالبا بتحس إنها ذات جديدة تماما، أول مرة تكون موجودة النهاردة، وتاني يوم تحس نفس الإحساس. الذات عندهم حاضر بس بدون ماضي ولا مستقبل، لأن الذاكرة بتساعد الإنسان على التخيل. لو مفيش ذاكرة مفيش تخيل، لأن مفيش معلومات أو صور يستخدمها. كل العوامل دي وعوامل كتير تانية بتتجمع وتؤدي لانبثاق شيء ما. لكل مجموعة تفاعلات معينة نتيجة معينة، سواء إحساس معين أو إدراك معين. كل حركة إلكترون أو كل تفاعل منفصل لوحده مش بيكون عقل، ولكن كله مع بعضه يؤدي لانبثاق العقل بشعور ووعي وإدراك معين. ولكن تفاصيل الموضوع وإزاي بيحصل لحد دلوقتي مجهولة. العقل والوعي ما زالت أشياء غير مفهومة بالشكل الكافي. أي نعم، إحنا قدرنا نلاحظ علاقة سببية بين التفاعلات والعقل، يعني لما بيحصل كذا في دماغ الإنسان بيشعر بكذا، أو بيدرك كذا، أو بيفكر في كذا. بنقدر نعرف دي. كمان ممكن نتحكم في التفاعلات دي، ومنها نتحكم في المشاعر والإدراك والعقل كله. ولكن إزاي ده فعلا بيحصل لسه مش عارفين. ولكن بغض النظر عن العقل ده موجود فين وإزاي بيتكون، في نقطة مهمة جدا: هو العقل ده موجود ليه؟ يعني إيه فايدته التطورية علشان يستمر معانا؟ يعني لما حصل طفرة تخلي حيوان ما يمشي على قدمين بس مش 4، دي طفرة بتساعد على البقاء، وبالتالي طبيعي إنها تنجح وتورث وتستمر. ولكن العقل والإدراك والمشاعر، إيه فايدة الحاجات دي إنها تنجح وتورث وتستمر لحد النهاردة؟ الإجابة التقليدية إن الوعي والإدراك والمشاعر دول حاجات مهمة جدا. يعني مثلا شعور الخوف، لو في أسد هجم عليك وإنت مش واعي ولا مدرك ولا بتخاف، مش هتهرب، وبالتالي هتكون فريسة سهلة للأسد، وكده الجينات دي لن تستمر. أما اللي عنده وعي ومشاعر وخوف هيهرب، وهو ده اللي هيورث جيناته ويستمر. ولكن الموضوع مش بالبساطة دي. في الحقيقة اللي بيحصل لما بتشوف أسد مش إنك بتخاف فتهرب، اللي بيحصل إن إشارات صورة الأسد بتوصل لعينيك. العين تنقل إشارة كهربية للدماغ في مكان معين، الدماغ يحلل ويخلق الصورة ويترجم إن ده حيوان الأسد المفترس، ويعمل ملايين الحركات الإلكترونية اللي تبعت إشارات للغدد فتفرز هرمونات معينة زي الأدرينالين، وتشغل القلب والعضلات بقوة أكبر، وتدي إشارة للحركة والهروب بسرعة. كل ده بيحصل في أجزاء من الثانية. بمعنى تاني إن الوعي والإدراك والشعور اللي بيتخلقوا لما التفاعلات دي بتحصل ما كانش ليهم أي دور في السلسلة اللي حصلت دي.
مجرد زيادة ملهاش لازمة. خلينا نقول مثال. مثلا عندنا عربية ذاتية القيادة بتسوق لوحدها، بتقيس المسافة والسرعة وتنقل من الحارة دي للحارة دي وكله تمام، ولكن فجأة ظهر طفل بيجري على الطريق. العربية بتشوف المشهد وتبعت آلاف الإشارات بسرعة جدا، ومن خلال سلسلة من التفاعلات الكهربية الميكانيكية العربية بتاخد رد فعل وتفرمل علشان تحافظ على حياة الطفل. تخيل بقى في عربية تانية بيحصل فيها نفس الإشارات ونفس السلسلة من التفاعلات ونفس ردة الفعل، ولكن بينبثق إدراك وشعور بالخوف للعربية. هل الشيء اللي انبثق ده فعلا مفيد ولا هو مجرد زيادة ملهاش لازمة؟ أكتر من 90% من الأنشطة الجسدية بتحصل بشكل تلقائي، مش بتحتاج وعي وإدراك. ولكن لو فعلا ملوش لازمة خالص وهو مجرد شاهد غير مؤثر على الأحداث، طيب بينبثق ليه؟ وليه ورثناه واستمر لحد دلوقتي؟ هل فعلا الوعي زيادة ملهاش لازمة ولا ليه لازمة وبيساعد في بناء الخطط للمستقبل البعيد وعمل قرارات معقدة وهكذا؟ طب الذكاء الاصطناعي هل ممكن ينبثق عنده عقل وإدراك وشعور بعد مستوى معين من التعقيد؟ ولو حصل وقال لنا كده، هل المفروض نصدقه وهنعمل إيه معاه؟ والسؤال الأهم، هو هيعمل إيه معانا؟ هو أذكى بكتير وبيتطور أسرع من الإنسان بكتير جدا، وبدأ الإنسان يعتمد عليه في أشياء كتير جدا، في السياسة والاقتصاد والقانون والطب والإنتاج، بل حتى في العلاقات الإنسانية. الإنسان بالتدريج البطيء بدأ يتحول لمجرد تابع لهذا الكيان القوي جدا اللي اسمه الذكاء الاصطناعي. فيا ترى إيه هيحصل لما يكون القائد الجديد للبشرية كيان غير بشري، ولكن لأول مرة في التاريخ يكون كيان واعي وحقيقي وموجود بجد؟ طيب بغض النظر عن فين وإزاي وليه العقل موجود، المهم إن الإنسان عنده العقل اللي مش موجود عند أي كائن تاني. وده ببساطة السبب إننا نستحق نكون الشيء الأقدس في الكون كله. ولكن هل العقل فعلا موجود عند الإنسان بس؟ ما هو مش علشان اسمه العاقل يعني ما احنا اللي مسمين نفسنا كده. فهل الحيوانات عندها عقل؟ الحيوانات عندها ردود فعل تلقائية زينا، وغالبا عندها مشاعر ورغبات وسعادة واكتئاب ويأس وجوع وحماس وكل ده، ولكن هل هي عندها العقل؟ العقل بمعنى الإدراك الذاتي والتجربة الذاتية اللي بتعرف منها إنها ذات ثابتة لها حاضر وماضي ومستقبل، وإدراك المشاعر المعقدة والأخلاق المعقدة والإيثار والتعاطف؟ ولا كل ده مش موجود وكل دي هي ردود فعل تلقائية زي اللي عند الإنسان بالظبط، ولكن بدون انبثاق للعقل والإدراك، زي مثال العربية ذاتية القيادة كده؟ الإجابة لحد دلوقتي مجهولة وصعب جدا نعرفها. انت أساسا عرفت إزاي إن باقي البشر حواليك عندهم عقل وإدراك ومش مجرد ردود فعل تلقائية بدون انبثاق للوعي والإدراك؟ في الحقيقة مفيش دليل. انت عندك عقل ووعي وإدراك ومشاعر وحاسس بيها، وبتقول إنك عندك الحاجات دي، وأنا بقول إنها عندي، وهم بيقولوا إنها عندهم، وكلنا مصدقين بعض. ولكن مفيش دليل حقيقي لأي فرد إن باقي الأفراد عندهم، لأنه شيء مجهول لحد دلوقتي، مجرد شيء منبثق مجهول المكان والمصدر والهوية والفايدة. ولكن الحيوانات مش بتتكلم علشان تقول هي عندها ولا لأ. أي نعم، في دماغهم بتحصل تفاعلات مشابهة للي بتحصل في دماغ الإنسان، تفاعلات أقل تعقيدا طبعا ولكنها موجودة، وفي إشارات كتير وتجارب كتير بتقول إن غالبا حيوانات معينة عندها عقل ووعي، ولكن كل ده مش دليل 100%. ولكن غالبا كتير من الحيوانات عندهم فعلا أشكال بدائية من الوعي والعقل والإدراك، وإحنا بنتعامل مع حيوانات كتير على هذا الأساس، وبنتوقع منهم ردود أفعال معينة مبنية على إنهم عندهم عقل وفعلا بيستجيبوا كأنهم عندهم عقل وفاهمين إيه اللي بيحصل.
الغربان مثلا ذكية جدا وبتخطط للمستقبل البعيد نسبيا. الفيلة ذكية جدا واجتماعية جدا وعاطفية جدا جدا. الدولفين حيوان ذكي واجتماعي جدا. القرود والقطط والكلاب مش محتاج أبحاث علمية تقولك، انت من المشاهدة بتلاحظ ان الحيوانات دي عندها إدراك ووعي وذكاء بنسبة ما، ولكن برضه ممكن كل ده يكون تلقائي بدون انبثاق للعقل. يعني ببساطة خالص، لو انت في الغابة وشفت قرد ابنه الصغير في خطر، فالقرد أخد رد فعل سريع وجري وأنقذ ابنه بصعوبة، هل القرد فاهم ومدرك إن هو ذات وإن ده ابنه ودي ذات تانية وحس بالخوف أثناء العملية دي؟ زي ما كنا هنفهم لو شفنا راجل بيجري ينقذ ابنه، نفس الموقف بالظبط. ولا في حالة القرد الوضع مختلف ومفيش إلا رد فعل تلقائي. لو القرد فاهم ومدرك بشكل ما، فالعقل هو موجود عند حيوانات تانية، فليه الإنسان بس هو اللي يستحق كل التقديس ده؟ ولو القرد ما عندوش عقل ومحدش عنده إلا الإنسان فعلا، تمام، ولكن هل فعلا في علاقة بين الوعي والعقل والإدراك وبين قيمة ومعنى وتقديس الإنسان؟ لا. طب إيه الدليل إنه لا؟ لو ظهر مرض ما يخلي الإنسان ياخد ردود أفعال تلقائية عادي ولكن بدون انبثاق للعقل والوعي والإدراك، هل المرضى دول هيكون ليهم قيمة أقل من باقي الإنسان زي الحيوانات كده، والطبيعي إننا نعاملهم زي ما بنعامل الحيوانات التانية؟ طبعا لأ. يبقى فيه سبب تاني إن الإنسان مقدس للدرجة دي. ممكن السبب إن الإنسان نفسه كيان مميز، جواه شيء مميز، شيء غير مادي موجود جوانا كلنا ومش موجود في أي شيء أو أي حيوان تاني، اللي هي الروح بالمعنى الديني أو حتى بالمعنى الفلسفي. والنقطة دي مهمة جدا ومفهوم سبب وجودها. إنسان بدائي بسيط عنده وعي بذاته وعنده خيالات بالأهمية والتميز والخلود وعنده مخاوف وجهل، كان طبيعي جدا يتخيل إن جواه كيان مميز مستقل عن الجسد اللي بيموت. فكرة ممتازة وأثرت بشكل كبير على الأديان القديمة والأديان الجديدة كمان وعلى الفلسفات وعلى الإنسان نفسه، ولكن هي مجرد خيال. في آلاف الأدلة إن الإنسان مجرد حيوان موجود من نفس أصل الحيوانات التانية وبنفس طرق وجود الحيوانات التانية، سواء الانتقاء الطبيعي أو الجنسي وغيره، بل بنفس المكونات ونفس الذرات، نفس الكربون والأكسجين والهيدروجين. مفيش ولا دليل واحد على وجود شيء غير مادي مميز موجود في الإنسان بالذات. الشخصية والسلوك والسعادة والوعي وكل شيء ممكن يتغير تماما لو حصل تغير في تفاعلات الدماغ، سواء حادثة أو تعاطي كيمياء أو حتى تغير طبيعي مع العمر بدون تدخلات. بشكل موضوعي، فكرة وجود كيان غير مادي مسؤول عن الصفات دي مجرد تفسير سطحي جدا لموضوع معقد جدا، ومع ذلك الفكرة دي ما زالت موجودة ومؤثرة وكأنها حقيقة مطلقة بشكل مباشر زي الأديان التقليدية في مناطق معينة، وبشكل غير مباشر في السياسة والاقتصاد والتفكير والمشاعر والمطاعم والفنادق، وحتى في الأديان الإنسانية الجديدة اللي أي نعم ما فيهاش فكرة الروح بشكل صريح، ولكن فيها تقديس لكيان الإنسان وكرامة الإنسان وحقوق الإنسان ومشاعر الإنسان وأحاسيسه الداخلية. طيب لو مش ده السبب، أمال إيه السبب إن الإنسان يستحق كل التقديس ده؟ ممكن يكون بسبب إن الإنسان ذكي جدا، وفعلا مفيش مقارنة بين الإنسان وبين أي كائن تاني في الذكاء. أي نعم في حيوانات ذكية، ولكن الإنسان في مستوى تاني خالص. وبسبب ذكاء الإنسان وقدرته على التحليل واللغة والخبرات المتراكمة وقدرته على إنتاج الأدوات من آلاف السنين، بالتالي قدر يكون أقوى حيوان وقدر يسيطر تماما على كل الكوكب ويعمل الآيفون والإنترنت والذكاء الاصطناعي والطيارات والأهرامات ويصنع الأدوية
ويقسم الذرة ويسافر الفضاء، يخرج بره الكوكب نفسه. معجزات عظيمة لو فكرت فيها مقارنة بإنجازات باقي الحيوانات. وبالتالي الإنسان يستحق كل التقديس ده مقابل اللي وصل له. وده حقيقي، الإنسان فعلا ذكي ومميز وقدر يعمل كل ده. ولكن هل بما إن الإنسان وصل لكل ده بالتالي يستاهل هذا التقديس والقيمة والمعنى؟ يعني الإنسان عموما قيمته أعلى من القرود عموما، لأنه أقوى ومسيطر أكتر وعمل إنجازات كتيرة. بنفس المنطق أمريكا وشعبها مسيطرين أكتر وأقوى وعملوا إنجازات أكتر بكتير من كينيا وشعبها. فهل ده معناه إن المواطن الأمريكي له قداسة وقيمة ومعنى أكتر من الكيني؟ بنفس المنطق، لو في إنسان غبي أو متخلف عقلياً، هل ليه قداسة وقيمة ومعنى أقل من الإنسان العادي ونتعامل معه على هذا الأساس؟ أكيد لأ. وفي كمان سؤال مهم جداً، هل الإنجازات العظيمة دي كلها فعلاً بسبب الذكاء الخارق والقدرة على التحليل وتراكم الخبرات والمعلومات وصنع الأدوات وكل ده بس، ولا في حاجة تاني؟ هي طبعاً أشياء مهمة ومؤثرة، ولكن كتير من أنواع الإنسان كان عندها ذكاء وقدرة على التحليل وصنع الأدوات في أحيان كتير أفضل من الإنسان العاقل. والإنسان العاقل نفسه عنده كتير من الصفات دي من 600 ألف سنة، ومن 70 ألف سنة العاقل بقى تقريبا بنفس الذكاء الحالي، وربما أفضل في التحليل وصنع الأدوات من العاقل الحالي. ومع ذلك كل أنواع الإنسان والإنسان العاقل نفسه فضل مئات آلاف السنين عايش على الأرض مجرد حيوان عادي. أي نعم ذكي مقارنة باللي حواليه، بس مجرد حيوان غير مهم، ما عملش أي حاجة مهمة غير شوية سكاكين ملهاش أي لازمة. حيوان بيجري ملط في الغابة مع باقي الحيوانات، يهرب ويصطاد وهكذا، وما عملش أي حاجة عظيمة يعني. طبعا ممكن يكون الموضوع تدريجي وبياخد وقت، ومع التراكم بيحصل أسرع زي كرة التلج كده، ولكن فعليا في البداية ما حصلش تطور للإنجازات. ما كانش فيه حاجة بتحصل لمئات آلاف السنين. بداية التطور والإنجازات كانت مع بداية الثورة الزراعية من حوالي 12 ألف سنة بس. مع إنك لو جبت إنسان عاقل من 40-50 ألف سنة مثلا وعاش معانا دلوقتي، غالبا هيكون إنسان طبيعي تماما، بل ممكن يكون أذكى. الله، أمال إيه اللي حصل يعني؟ اللي حصل ما حصلش للإنسان كأفراد، اللي حصل للإنسان كمجموعة. يعني بيولوجيا ما فيش حاجة اتغيرت من عشرات آلاف السنين تقريبا، ما فيش حاجة مهمة حصلت. الهاردوير تقريبا هو، ولكن اللي اتغير السوفت وير. الإنسان بقى قادر يعمل تعاون جماعي مرن لعدد كبير جدا من الأفراد. هي دي قوة الإنسان الحقيقية. يعني لو في صراع بين إنسان عاقل واحد وحيوان قوي أو حتى إنسان من نوع تاني قوي شوية، غالبا الإنسان العاقل هيخسر. ولكن لو في مجموعة فيها 100 إنسان عاقل وفي مجموعة تانية فيها 100 أي كائن تاني، غالبا الإنسان العاقل هيكسب. هينظم نفسه أحسن ويعمل خطط وتعاون قوي جدا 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 بين 100 فرد دول، وهيكون قوة الجماعة دي أقوى بكتير من قوة الكائن التاني. ولكن لو في 100,000 أو مليون فرد من الإنسان العاقل ضد 100,000 أو مليون أي كائن تاني، فحرفيا مفيش أصلا مقارنة. الكائن التاني ده كل 70-80 هيكونوا عاملين جماعة لوحدهم، وقوة كل جماعة لا تقارن بقوة الجماعة دي، لأن الإنسان قادر يجمع ملايين بل مليارات الأشخاص مع بعض في جماعة واحدة. وبالتالي قوة الجماعة دي مش مجرد حتى مجموع أو حاصل جمع كل أفراد المجموعة مع بعض، لأ، قوتها رهيبة جدا جدا جدا، لا تتخيلها، مش قادر، لا تقارن بقوة أي جماعة أو أي قوة أنت تتخيلها تانية. هي دي قوة الإنسان الحقيقية. طيب ليه الإنسان العاقل بالذات يعني هو اللي قدر يعمل هذا التعاون الجماعي المرن لعدد كبير جدا من الأفراد
ويمتلك كل القوة الرهيبة دي؟ وإيه موضوع الأنظمة والخيال يعني إيه الموضوع ده بالظبط؟ وهل الأنظمة الجديدة اللي احنا عاملينها هي أقوى وأفضل وأحسن بكتير من الأنظمة القديمة؟ تعال نشوف. الإنسان العاقل أول ما ظهر من 600 ألف سنة كان مجرد حيوان عادي غير مميز تماما، مش مختلف كتير عن باقي الحيوانات التانية، غير إنه بيمشي على قدمين 2 مش 4. وأي نعم المشي على قدمين صفة مميزة وساعدت في البقاء بسبب تحسن الرؤية وحرية حركة الإيدين، ولكنها نفس الصفة اللي كانت وما زالت السبب الأساسي في مشاكل الظهر والمفاصل عموما، لأن الوزن كله بيتوزع على عدد مفاصل أقل. وكمان المشي على قدمين بس غير شكل الحوض وصعب عملية الولادة عند النساء، ده غير إن دماغ الإنسان العاقل أساسا حجمها كبير جدا، وبالتالي طفل الإنسان بيتولد وهو لسه مش جاهز للحياة، لأنه لو كمل جوه بطن الأم لحد ما يكون جاهز للحياة غالبا الأم هتموت وهي بتولده. معظم الثدييات بتولد الأطفال جاهزة للحياة، أما الإنسان بيولد الأطفال محتاجة شهور وسنين علشان تكون جاهزة، وبالتالي الأطفال الصغيرة دي بتحتاج رعاية ضرورية للبقاء، من غيرها لن يستمر بقاء الإنسان أصلا. الاحتياج الضروري ده يؤدي لضغط تطوري. الطبيعة بشكل تلقائي بتحافظ على الأفراد اللي قدرت تلبي الاحتياج وتفني باقي الأفراد. الاحتياج للرعاية ده خلق التزام ما بين الأب والأم برعاية الأطفال مع بعض، ومنها تطورت الأسرة المنظمة، أم وأب وأطفال، والأسرة الصغيرة تنتمي لأسرة أكبر، العم، الخالة، الجد، الحفيد، وهكذا، لحد ما يتجمع أسرة واحدة كبيرة أو مجموعة أسر كبيرة وتعمل قبيلة. ولكن ده موجود عند حيوانات كتير. الإنسان كان مختلف زي ما كل الحيوانات مختلفة عن بعض، ولكنه مش مميز، مش أفضل من باقي الحيوانات. ولكن من 70 ألف سنة حصلت أول خطوة في طريق تميز الإنسان العاقل. الإنسان بقى عنده قدرة كبيرة على الخيال والكلام. حتى الآن مش متأكدين هل الكلام ده ظهر فجأة بسبب طفرة معينة حصلت ولا تطور بالتدريج البطيء، ولكن اللي متأكدين منه إن الكلام ساعد في صياغة وصناعة معنى للإنسان وللعالم وللحياة. الكلام ساعد جدا في التعاون، لو مفيش كلام مش هيكون في تواصل كويس، وبالتالي مفيش تعاون. أما بالنسبة للخيال فدي يعتبر أهم صفة عند الإنسان. أي نعم في احتمال إن في أنواع إنسان تانية كان عندها القدرة على الكلام والخيال. على سبيل المثال لقينا أدلة على وجود عقائد روحية بسيطة عند النياندرتال، لقينا رسومات معينة ودفن للموتى وورود على قبور الموتى وأدلة تانية كتير. ولكن القدرات العقلية والكلام والخيال عند العاقل من 70 ألف سنة غالبا كانت لا تقارن تماما بأي كائن تاني. العاقل بقى بيتطور أسرع بكتير من مجرد التطور البيولوجي، بعكس باقي الحيوانات اللي التطور بتاعها حتى في السلوكيات جاي من تطور بيولوجي. طبعا في حيوانات بتتعلم وتتطور مع الأجيال بشكل بسيط، ولكنه تطور مش مؤثر قوي. الإنسان مختلف بالخيال والكلام، خلق أفكار ونقل أفكار من جيل لجيل تتنقل وتتطور. يعني مثلا أفكار زي الرهبنة أو اللا إنجابية مستحيل تكون بتتنقل جينيا بين الأجيال، لأن أساسا أصحاب الآراء دي غالبا مش بيخلفوا. والتطور البيولوجي الثقافي السريع ده خلى الإنسان عنده القدرة على التكيف في معظم البيئات والظروف، وكمان قدر الإنسان يخلق نظام متخيل ويؤمن بيه عدد أفراد بالملايين والمليارات. إيمانهم بالنظام ده بيدي ثقة في النظام، وبالتالي ثقة بين الأفراد المشتركة في نفس النظام، والثقة هي الطاقة اللي بتشغل التعاون بين أفراد المجموعة كلها. يعني كل الإنجازات العظيمة دي مبنية على مجرد خيالات جماعية. هي مش مجرد خيالات جماعية، النظام أعقد بكتير من إنه مجرد خيالات جماعية. النظام المتخيل ده هو واقع ذاتي مشترك
يعني إيه؟ ببساطة في واقع موضوعي، وده شيء حقيقي وموجود وبيأثر علينا كلنا سواء مصدقين أو لأ، زي الجاذبية مثلا. وفي واقع ذاتي، وهو شيء حقيقي وموجود بالنسبة لك أنت وبيأثر عليك أنت، زي مثلا لو أنت حاسس بالألم مع إن مفيش أي حاجة تدعو للألم، ولكنك حاسس بهذا الشيء، وبالتالي هذا الإحساس بالألم بالنسبة لك واقع وحقيقي ومؤثر. في نوع تالت بقى، الواقع الذاتي المشترك. هو واقع ذاتي مش موضوعي، ولكن عند مجموعة كبيرة من الناس، وبالتالي هو واقع وحقيقي وبيأثر على كل المجموعة، كأنه واقع موضوعي زيه زي الجاذبية. ولكن الجاذبية مش محتاجة إيمان، هي كده كده موجودة. أما الواقع الذاتي المشترك، لو اختفى الإيمان يختفي التأثير. أوضح مثال لواقع ذاتي مشترك المال. المال ده ليه قيمة في ذاته؟ لأ، ورقة ولا رقم على الموبايل ولا ليهم أي قيمة. بالعقل كده تاخد مني فراخ ولحمة وفاكهة وتديني ورقة؟ طيب قيمة الفلوس دي جاية منين؟ جاية من إن كلنا عندنا واقع ذاتي مشترك، عندنا إيمان وثقة في النظام البنكي، وعندنا إيمان وثقة إن زي ما خدت الفلوس دي غيري هياخدها، لأنه برضه مؤمن بنفس الواقع الذاتي المشترك. ممكن حد يقول الفلوس دي مجرد خيال وملهاش قيمة حقيقية وأنا مش هتعامل بيها تاني. طبعا يعني يا ريتنا تواصل ويحول لي الفلوس دي، لأن الواقع الذاتي المشترك مش هينهار بسبب فرد ولا حتى شوية أفراد، ولكن لو جزء كبير من المجموعة أو المسؤولين عن اتخاذ القرار في المجموعة قالوا الفلوس المعينة دي ملهاش لازمة خلاص، هنا الفلوس فعلا بتفقد قيمتها وتأثيرها. وحصلت كذا مرة في التاريخ، تيجي دولة تقولك الفلوس كذا فئة كذا من يوم كذا ما بقتش فلوس خلاص وملهاش أي قيمة. وفي مرات كان القرار مفاجئ للشعب، وبين يوم وليلة ممكن ثروتك اللي حوشتها كلها فجأة تفقد قيمتها تماما. وده بعكس الواقع الموضوعي. حتى لو كل البشرية قالت مفيش جاذبية، هتفضل الجاذبية مؤثرة. الفلوس مش الواقع الذاتي المشترك الوحيد. الإنسان العاقل خلق آلاف الخيالات الجماعية القوية والمؤثرة، وخلق أنظمة دينية عملت معجزات زي الأهرامات والحضارة المصرية القديمة كلها. أي نعم، الدين المصري القديم مجرد نظام خيالي جماعي، وآمون مش هو اللي بنى الأهرامات بنفسه، ولكن كان السبب الأساسي في إن أفراد المجموعة تثق في النظام وبالتالي تثق في بعض، ويتخلق بينهم نظام يجمع آلاف الجنود والضباط والمهندسين والعمال ورجال الدولة والعبيد، كله في تعاون جماعي عجيب، تعاون ظالم، في أفراد فوق في النعيم وأفراد تحت في الجحيم، في عنف واستغلال وقهر، ولكن النتيجة النهائية إنجازات عظيمة. زي شركة أبل. شركة أبل هي مجرد نظام خيالي جماعي. أبل مش كيان حقيقي، مش بتصنع شيء بنفسها، ولكنها بتقدر تجمع آلاف المهندسين والفنيين والمبرمجين والمصممين، ويقدروا يتعاونوا كلهم ويصنعوا إنجازات عظيمة. أو زي الولايات المتحدة الأمريكية اللي بتجمع ملايين المهندسين والأطباء والعمال والفلاحين والضباط والجنود والعلماء ورجال الأعمال. أيوة، في ظلم واحتكار، وفي أفراد فوق في النعيم وأفراد تحت في الجحيم، في عنف واستغلال وقهر واستعمار وقتل ملايين الأفراد في الأنظمة التانية وسرقة مواردها، ولكن النتيجة النهائية إنجازات عظيمة. مش بس الولايات المتحدة الأمريكية، كل الدول والحدود والوطنية مجرد خيال جماعي. في العالم الحقيقي مفيش حدود ووطن وقومية والكلام ده كله، ولكن واقع ذاتي مشترك موجود ومؤثر طول ما المجموعة مؤمنة بيه، ولكن بينهار ويختفي تأثيره ومعناه لو بطلت تؤمن بيه. ومش بس أبل، كل الشركات، كل القوانين والدساتير والأديان التقليدية والأديان الإنسانية الجديدة، السياسة والاقتصاد،
حقوق الإنسان، الليبرالية، الرأسمالية، الاشتراكية، الحرية، المساواة، الفردانية، كل ده مجرد خيالات جماعية مش موجودة إلا في خيال البشرية. صديق خيالي ولكن في مخنا كلنا، ودي مش حاجة وحشة. الأنظمة مفيدة جدا، بتدي للحياة سواء الجماعية أو الفردية قيمة ومعنى. المعنى والقيمة أشياء مش موجودة إلا في عالم الخيال، مستحيل تلاقيهم لو أنت مش مشترك في عالم خيالي معين. تشترك من كل قلبك وعقلك بجد، أنت وكل المجموعة تؤمنوا وتتصرفوا على إن النظام حقيقي ومؤثر زي الجاذبية، وساعتها النظام فعلا بيكون حقيقي ومؤثر وأقوى من الجاذبية كمان. يعني إيه الفرق بين كوريا الشمالية وكوريا الجنوبية؟ جيناتهم مش مختلفة قوي، الظروف والبيئة وكده مش مختلفة قوي. الاختلاف الحقيقي هو النظام. دول عندهم نظام خيالي بالقصص، بالأساطير، بالمعنى من الوجود والقيمة والهدف والطريقة، مختلف تماما عن النظام التاني. النظام الخيالي مؤثر جدا فوق ما تتخيل. طيب الأنظمة المتخيلة دي بتيجي منين؟ ببساطة بتيجي من خيال شخص أو مجموعة أشخاص، غالبا مبني على نظام أقدم، والفكرة بتظهر وتنتشر بالتدريج البطيء. غالبا الانتشار بيحتاج بعض الإيمان وبعض العنف لحد ما تخلق مؤمنين كتير، ويتخلق نظام صلب ويتورث للجيل الجديد. من لحظة الولادة بيلاقي حواليه نظام، آلاف القصص والحقائق والمعاني في كل مكان، وكل الناس مصدقينها وبتتعامل على أساسها. أبويا وأمي وإخواتي وجيراني والمدرسة والمستشفى وكل مكان، هي دي الحقيقة المطلقة. الإنسان بيشترك في النظام بشكل تلقائي ويؤمن إيمان حقيقي. الإيمان ده مهم جدا للبقاء، ولو يوما ما كل أفراد العائل بقى عندهم حس نقدي وبطلت تؤمن بالخيال، غالبا البشرية هتنقرض في أقل من 1000 سنة. أي نعم، أحيانا بيضعف النظام، ولكن ده بيدي فرصة لنظام جديد يتخلق أو يعمل تطوير في النظام نفسه، لأن الأنظمة بتتطور طول الوقت. بص على أي نظام ديني أو غير ديني من 1000 سنة كان إزاي والوقت إزاي، هتلاحظ تغيير كبير جدا عن النسخة القديمة. أو ممكن يحصل نقل نظام، يجي كيان استعماري أقوى وينشر نظامه الجديد، سواء بفيديوهات وكتب أو بقنابل وصواريخ أو الاتنين، وتبدأ الأفراد تشترك في النظام الجديد وتؤمن بيه بجد. وغالبا يوما ما هيضعف النظام ده ويدي فرصة لغيره، أو هيتطور أو هيسيطر عليه نظام أقوى منه. ولما تفقد الناس الإيمان والثقة في النظام القديم، ينهار ويختفي تأثيره، ويتحول كل نظام قديم إلى خرافة غبية. النظام اللي صنع الأهرامات والحضارة المصرية العظيمة، والأنظمة اللي عملت إمبراطوريات عظيمة وحضارة في الشرق والغرب، وغزت دول وقتلت ملايين البشر، كان الأفراد في الأنظمة دي مؤمنين تماما إنهم على حق مطلق، وضحى ملايين الجنود بحياتهم مقابل رفع راية الأنظمة دي. كل الأنظمة دي حاليا انتهت، ملهاش قيمة أو تأثير، مجرد خرافات بتضحك. بالنسبة لأي إنسان بره النظام مش هيكون مصدق إزاي البشر زمان أمنوا بالأنظمة الغبية دي. واضح قوي إن النظام ده غبي وشرير ومليان تناقضات. ولكن يا عزيزي، كلنا لصوص، كل الأنظمة فيها غباء وشر وتناقضات، حتى الأنظمة الجديدة، ولكنك مش قادر تشوفها لأنك مشترك في النظام. كل خيالات النظام منطقية تماما للأفراد داخل النظام. جنود الفرعون، الرهبان الهندوس، محاسبين البنك الدولي، داعمين منظمات حقوق الإنسان، القضاة في محكمة العدل الدولية، جنود وضباط الجيش في روسيا، وزراء الولايات المتحدة الأمريكية، مهندسين شركة شاومي. كل الخيالات دي منطقية جدا لأصحابها، ويقدر يشوف عدم منطقيتها أي فرد بره النظام. ولكن الخيال بقى صعب تمييزه، والأنظمة بقت متداخلة في بعض. حتى نظام الفردانية
اللي أي نعم بتقلل أهمية العيلة والمجتمع وبيشيل سلطتهم من على الأفراد، وبالتالي بيكون كل فرد منفصل، ولكنها بتجمع كل الأفراد المنفصلين تحت سلطات تانية زي المستشفى ودار المسنين والإسعاف والشرطة والمدرسة. الأنظمة بقت عالمية ومؤثرة على بعض، والعالم بقى قرية صغيرة فعلا، والمتوقع إن مع الوقت هيكون في نظام عالمي يقدر يجمع كل أفراد الإنسان تحت نظام واحد، يكون موجود تقريبا في كل الدول والمؤسسات، ومؤثر في كل شيء حتى العلوم والأديان. وصعب تلاقي أفراد بره النظام ده، ولكن الخيال خيال. هل اليورو بيفرح؟ هل الدولار بيكتئب؟ هل استراليا بتتطور؟ هل الحرية حق لكل إنسان؟ هل المساواة ليها قيمة في ذاتها؟ إيه معنى كل البشر متساويين؟ هل البشر متساويين جسديا ولا متساويين عقليا ولا متساويين في القيمة؟ هل في شيء موضوعي يخلينا نقول إن البشر متساويين؟ حق المساواة مجرد خيال موجود بس في خيال الإنسان. الكتاب المقدس للأديان الإنسانية الجديدة اللي اسمه الإعلان العالمي لحقوق الإنسان، الحقوق دي جت منين؟ على أي أساس؟ في الكون المادي لا يوجد شيء اسمه حقوق. حق الحياة أو الكرامة أو العدالة أو الحرية أو المساواة، كل دي خيالات. ولكن لو خيالات وواضحة كده، ليه موجودة وما زال الناس مؤمنين بيها؟ نفس الأسباب اللي حافظت على الأنظمة القديمة آلاف السنين: التربية، المعنى والقيمة والأمل والخوف وتجريم النقاش. ومن أهم الأسباب طبعا التأويل، لأن في كل نظام فيه تناقضات واضحة، ولكن عملية التأويل والتلاعب بالمعاني والمعلومات سواء مقصودة أو حتى من المؤمنين بجد بتحافظ على إيمان الناس بالأنظمة لفترات أطول، حتى لو التناقض واضح جدا، زي التناقض بين صفة العدل وصفة الرحمة، أو التناقض في دين الإنسانية ما بين مبدأ الحرية ومبدأ المساواة. مستحيل تحصل مساواة إلا بالحد من حريات بعض الأفراد الأفضل ماديا أو اجتماعيا أو حتى جسديا. لازم ناخد منهم أو حتى نقلل أرباحهم علشان نوزع على باقي الناس، وده تصرف ضد الحرية الشخصية. ومستحيل تحصل الحرية إلا وهيحصل تفاوت بين الأفراد، ومش هيكون في مساواة في الصحة والتعليم والسلطة والقوة والسعادة ولا أي حاجة. طب إزاي النظام مستمر وهو في التناقض الواضح ده؟ التأويل. الحرية مش حرية مطلقة، المساواة مش مساواة عموما، دي مساواة في المحكمة بس المهم نكون قريبين من بعض، مفيش فروقات كبيرة يعني. التناقضات موجودة في كل الثقافات والأنظمة اللي وجدت في التاريخ، وده مش عيب، ده عنصر أساسي في النظام، بل مفيد أحيان كتيرة وبيساعد على التطور الدائم للأنظمة. وده مش العنصر الوحيد الغريب في الأنظمة، في عناصر كتير غريبة ولكنها أساسية في كل نظام، زي عنصر الانتماء للمجموعة ورؤية المجموعة لنفسها إنها أفضل أمة وأفضل شعب وأفضل عرق وأفضل نظام، ومعاداة باقي الأنظمة ومحاولة نشر أفكارك فيها. وحصل استعمارات كتير للسبب ده، سواء علشان نشر الدين الحق أو نشر الحرية والديمقراطية. والرؤية الاستعلائية اللي عند كل المجموعات دي بتحول عنف الشعب لجريمة، ولكن عنف الدولة شيء طبيعي. صواريخ العراق لنشر الإرهاب، أما صواريخ أمريكا لنشر الحرية. النظرة الاستعلائية مش موجودة لتبرير الاستعمار والاستفادة من الموارد، لا هي موجودة ولذلك حصل الاستعمار والاستفادة من الموارد. ولحد النهاردة الاستعمار موجود بأشكال مختلفة، واللي مش مستعمر النهاردة مدوره هيجي في المستقبل، ولكن هيكون غالبا استعمار معلوماتي بياناتي. هيكون دول وحكومات معينة عندها معلومات عن كل ضابط وكل قاضي وكل وزير، بل الرئيس نفسه، الأمراض، المخاوف، المطامع، الرشاوي، الاختلاسات، وبالتالي تقدر تتحكم في المسؤولين.
تهددهم أو تستبدلهم. مش بس المسؤولين، حتى مؤسسات الدول نفسها معتمدة على بنى تحتية رقمية وأنظمة رقمية تحت تحكم دول تانية اللي هي غالباً نفس الدول الاستعمارية القديمة. في كمان عنصر أساسي في النظام، وهو التراتبية الهرمية. كل الأنظمة القديمة مبنية على تراتبية هرمية خيالية، طبقات سادة تحتها طبقات عامة تحتها طبقات عبيد، وطبعا اللي فوق معاهم كل حاجة، واللي تحت عايشين في ظلم وضرب وقتل وقمع. حتى في القوانين القديمة بتلاقي عقوبات السيد غير عقوبات العمي غير العبد، حتى قيمة حياتهم مختلفة. غالبا أكتر من 90% من أفراد المجموعة بيكونوا محتقرين، بيعانوا ويزرعوا ويصنعوا منتجات وثروة وقوة، ولكن مش ليهم، لفئة قليلة جدا من أفراد المجموعة اللي بتنعم بكل النتائج دي بدون مجهودات حقيقية. اللي بنى الهرم الكبير مش خوفه، ولكن آلاف العمال والعبيد والمهندسين اللي عملوا إنجازات عظيمة تخدم النظام المتخيل وأفراد الطبقات العليا، بدل ما يستغلوا الجهود دي في تحسين حياتهم فعلا. نفس الكلام في المسارح الرومانية اللي بناها العبيد واتقتل فيها العبيد، واللي خد المتعة الملوك والنبلاء. نفس الكلام مع ملايين الفلاحين اللي كانت بتزرع وتحصد وتسهر وتعاني، ويستفيد من كل ده الطبقات العالية والإقطاعيين. التراتبية موجودة دايما. أيوة، الأديان الجديدة بتقول إننا متساويين ومفيش عبيد تاني، وبغض النظر إن العبودية اختفت لما اختفت الحاجة للعبيد، لأن الأنظمة لقت حلول تانية زي الوظائف والآلات. ولكن التراتبية موجودة لحد النهاردة، موجودة في الهرمية الجنسية، الراجل والست، الهرمية الدينية، رجل الدين والعمي، أو الهرمية العرقية اللي بتحط العرق الأبيض الغربي في قمة الهرم. هرمية رجعت تاني بقوة الفترة دي، اللي هي نفس الفترة اللي بيحصل فيها تطور الذكاء الاصطناعي اللي بيخلي حاجتنا للعمال والموظفين البشريين أقل بكتير. انظر حولك وشوف سياسات الدول البيضاء مع البشر اللي من عرق غير الأبيض اتغيرت ازاي في آخر كام سنة. أو هرمية السادة والعامة والعبيد، ولكن باسمها الجديد، الأغنياء والطبقة المتوسطة والفقراء. الأغنياء سواء رجال أعمال، رأسماليين، أصحاب شركات صناعية أو شركات تك، الفرد منهم يمتلك ثروات وموارد تكفي مليار فرد. أما العمال، الفلاحين، الموظفين، الصنايعية اللي بيشتغلوا وينتجوا كل الخدمات والموارد والثروة، معاهم يدوب اللي يكفيهم يكملوا إنتاج. وزي ما التراتبية الهرمية كانت بتتنقل بالوراثة، الملك بيخلف ملك، والعمي بيخلف عمي، والعبد بيخلف عبد، وتقريبا مستحيل إن عبد يتحول لملك. حاليا الغني بيخلف غني، والفقير بيخلف فقير، وتقريبا مستحيل إن فقير يتحول لغني. أي نعم، حاليا النظام بيقول إن الفقير لو كان مجتهد وذكي كفاية ممكن يكون غني، ولكن ده تقريبا مستحيل، لأن أطفال الطبقة الغنية من قبل الولادة وهو في بطن أم بتاكل أكل طبيعي وصحي وفيتامينات مخصصة لصحة الطفل الجسدية والعقلية، يتولد في دولة تديله جنسية قوية. أي نعم، الجنسية دي مجرد خيال، ولكن تأثيرها ممكن يغير حياتك كلها. الطفل الغني بينمو بمتابعة دكاترة التغذية ودكاترة نفسيين، ممكن استشاري للنوم لو الطفل مش بينام كويس، يكبر ويتعلم في أفضل المدارس مع أفضل المدرسين، ينمي مهاراته في كشافة في إيطاليا، ويتعلم الإنجليزي في بريطانيا، وبعدين يدخل جامعة عالمية لها شهادة معترف بيها في العالم كله. أما الطفل الفقير بيتولد في منطقة شعبية تحت خط الفقر، من أم عندها نقص في المعادن، بتشرب مية ملوثة، وده بيأثر عليه جسديا وعقليا. الطفل بينمو بدون رعاية تقريبا في بيئة ملوثة وقاسية،
بيتعلم عبث في مدارس عبثية مصممة إنها تنتج عبيد وموظفين، يدخل جامعة عادية وياخد شهادة عادية في نفس البلد فيه 10 مليون واحد تاني عنده نفس الشهادة دي. الفروقات دي مؤثرة جدا، ولكن نفترض إن الشاب الفقير كان طموح جدا ومجتهد جدا وتعلم مهارات ولغات وبقى أذكى وأشطر من الشاب الغني كمان. برضو الشاب الغني هيفوز لأن معاه السلطة والمعارف ورأس المال اللي يخليه يجرب مشروع ويفشل، ويجرب مشروع تاني ويفشل، وتالت ويفشل، ويجرب 1000 مرة لحد ما ينجح. عدد فرص مفتوح. أما الفقير مفيش ولا فرصة، مفيش رأس مال ولا معارف ولا سلطة ولا قوة، مفيش حتى ولو فرصة واحدة. حتى فكرة إن الفقير يجتهد قوي فيوصل للطبقة المتوسطة، وابنه يجتهد قوي فيوصل للطبقة الفوق متوسطة، والحفيد يجتهد قوي فيوصل للطبقة الغنية، ده كمان تقريبا مستحيل. أولا علشان التضخم، الفقير بيجتهد ويزود دخله والتضخم بيزيد، وبالتالي كرقم الثروة زادت ولكن كقيمة هي بعكس الغني اللي ثروته بتزيد قيمتها مع زيادة التضخم، لأن ثروته بتكون أصول مش فلوس. وحتى لو الفقير كان ذكي قوي ومجتهد قوي وضحى بكل متع الحياة تقريبا وركز في شغله وقدر يكبر ثروته بمعدل أعلى من التضخم، فعلا قيمة الثروة زادت ومستوى حياته هيكون أفضل، ولكن مستحيل ينضم لطبقة الأغنياء، لأن الغني مش غبي، مش ثابت في مكانه، بالعكس الغني بيتحرك ب1,000,000 ضعف السرعة اللي الفقير بيتحرك بيها. الفروقات بين الطبقات بتوسع مع الوقت. أي نعم، ممكن الفقير يكون لاعب كورة أو ممثل أو دكتور مميز قوي ويبقى غني، ولكن دي طفرات، صدف، احتمالية حدوثها نفس احتمال إنه يكسب اليانصيب. الإنسان اللي اتولد فقير شبه مستحيل يكون غني مهما عمل. ونظام التراتبية الهرمية ده زي ما كان بيدي الملوك والنبلاء أكل معين ولبس معين ورفاهية معينة مختلفة تماما عن العامة والعبيد، نفس الكلام بين الأغنياء والفقراء، ولكن الفروقات بقت أكبر بكتير من زمان. تعليم أفضل بكتير، أكل أفضل، رعاية صحية أفضل، أدوية أفضل، حياة أفضل، دفاع قانوني أفضل، مدن أجمل فيها خضار وهواء نظيف وفيها كل الرفاهيات، محاطة بأسوار عالية تبعد عنهم الفقراء اللي مهما عملوا هيفضلوا عايشين في معاناة من كل اتجاه. طبعا التراتبية الهرمية كان دايما لها مبررات. الأبيض أذكى وأخلاقه أحسن بكتير من الأسود الهمجي العنيف، أو الرجل العقلاني إنما الست طايشة، أو إن الدم الملكي مختلف ومقدس غير دم العامة والعبيد الجهلة، أو إن الأغنياء أذكياء ونشيطين والفقراء كسلانين، والطبيعة والحياة بتكافئ الذكي والنشيط. وكل المبررات دي مجرد خيال، ولكنها موجودة، والتراتبية الهرمية موجودة لأنها شرط أساسي في وجود نظام مستقر، بل مفيدة، بتوزع المهام بين الأفراد وتدي سلطة وموارد لأفراد يقدروا يطوروا النظام والمجتمع. مفيش تقريبا مجتمع واحد في التاريخ البشري كان من غير تراتبية هرمية، وغالبا لن يوجد. آخر عنصر غريب في النظام الخيالي إنه خيالي، كل الأنظمة خيال وكلها زي بعض. الأنظمة الجديدة مش أحسن من الأنظمة القديمة. الموضوع ببساطة إن تقييم أخلاق النظام ومنطقية الأنظمة معتمدة حالياً على معايير الأنظمة الجديدة نفسها، اللي من أهمها سعادة الإنسان، وبالتالي النظام الجديد بيظهر إنه أفضل. ولكن لو التقييم كان بمعايير الأنظمة القديمة هتكون النتيجة مختلفة، ولو التقييم بمعايير محايدة
فالأنظمة كلها واحد، مجرد خيال. أي نعم هي خيال، ولكن الصدقة ورعاية اليتيم والمساواة والحرية والديمقراطية حاجات جميلة مش مضرة يعني. بالظبط، هو ده بالظبط النظام الخيالي مش وهم شرير ولا مؤامرات بيتحكم فيها مجموعة ناس شريرة أو شوية خرافات كده ملهاش لازمة. النظام كيان معقد جدا وفيه عناصر كتير جدا بتشتغل كلها مع بعض، وبتقدر تجمع ملايين الأفراد مع بعض في مجتمع متماسك ومتعاون. ومن غير الأنظمة دي الإنسان غالبا كان هيكون لحد دلوقتي حيوان بيجري ملط في الغابة. الأنظمة كانت وما زالت الطريقة الوحيدة اللي يقدر بها الإنسان إنه يعيش في مجموعات بشكل آمن ومستقر ومتعاون. ولكن آمن ومستقر ومتعاون كلمات بتدي إيحاء إن المجموعة كلها بتتعاون وكله بيحب يساعد كله، ولو حصل ظلم وقهر التعاون مش هيستمر، خصوصا إن ده معنى التعاون فعلا بين الأفراد. أشهر مثال على ده التجربة بتاعت $100 اللي انت تقسمها مع شخص غريب بأي طريقة تحبها، 90-10 80-20 50-50 أيا كان، بس لازم هو يوافق على اسمتك علشان انتوا الاتنين تكسبوا، ولو رفض اسمتك انتوا الاتنين تخسروا. لما كان بيحصل ظلم وحد يقسم مثلا 90-10 70-30، الطرف التاني غالبا بيرفض الظلم ده حتى لو هيخسر الفلوس هو كمان، وده علشان ده ظلم وعلشان كرامته وعلشان يعاقب الإنسان الظالم ده. ودي صفة جميلة وبتساعد على البقاء وموجودة عند حيوانات كتير. التعاون غالبا ما فيهوش ظلم، ولكن ده نظام التعاون بين الأفراد، ده مش التعاون اللي بيحصل في المجموعات الكبيرة. أي نعم الإيمان والثقة والشرعية عناصر أساسية في النظام، ولكن لوحدها مش كفاية. النظام محتاج تعاون إجباري أساسه القهر والظلم والخوف. اقرأ عن أي حضارة عظيمة وشوف كمية الظلم للأفراد اللي فيها أو اللي براها. مليارات البشر على مدار التاريخ، من الفلاحين والعبيد والعمال والصنايعية والموظفين، كانوا وما زالوا بيعانوا من الظلم والمعاناة بشكل أسوأ بكتير من موضوع $30 و$70. ومع ذلك الوضع مستقر وآمن وفي تعاون. مفيش انقلاب على الملوك والرؤساء ورجال الأعمال والإقطاعيين وأصحاب الشركات إلا نادر جدا جدا في التاريخ. مع إن نظريا أي شعب يقدر يخلص نفسه من ظلم الطبقة اللي فوق، ولكن ده مش بيحصل. مش بس لأن الطبقة اللي فوق هي مجموعة منظمة جدا، حتى لو عددهم 50,000 فرد بس، ولكن عندهم نظام وتراتبية وتعاون وقوة وتأثير أكتر من 1,000,000,000 فرد من الشعب الغير منظم، وبالتالي تقدر تسيطر عليهم تماما. وحتى لما بيحصل غضب بيكون أساسه مجموعة صغيرة من الشعب ولكنها منظمة بتقدر تسقط المجموعة اللي فوق، وغالبا بتطلع هي فوق وتنقل الظلم لأفراد تانيين. ولكن ليه الشعب مش بيحاول؟ حتى الشعب غالبا بيكون مستسلم تماما. ازاي الإنسان اللي يرفض ظلم بسيط ويخسر فلوس علشان يحقق العدل هو نفس الإنسان ومليارات حواليه عايشين بدون رفض للظلم الجماعي اللي حاصل؟ هي دي ميزة النظام الخيالي، هو ده مفهوم التعاون، خصوصا إن التعاون مبني على الإيمان بخيالات، وبالتالي لو راح الإيمان ينهار التعاون والمجتمع كله، وبالتالي يجب الحفاظ على الإيمان. أحيان كتير بقوة شرطة وجيش وسجون ومعتقلات، أو حتى من أفراد المجتمع نفسهم، تعذيب ونبذ وقتل وكنسلة للي يخالف الأفكار داخل المجتمع. وده بيحصل بشكل تلقائي، مفيش مؤامرة. الموضوع مش مخطط ليه من أفراد غير مؤمنين بالنظام، بالعكس غالبا الأفراد سواء عامل بسيط أو حتى صاحب شركة تسلا الاتنين مؤمنين فعلا بالنظام. مستحيل تعمل جيش
لو مبني بس على العنف والخوف، لازم يكون في خيال مؤمن بيه كتير من القادة والضباط والجنود. الخير، الدين، الوطن، الشرف، الرجولة، أيا كان لازم يكون في خيال. أي نعم، الإنسان حاليا بقى عنده منهج علمي يقدر يميز بيه بين الحقيقة والخيال، مش بس للعلماء، لا المجتمع نفسه بقى تفكيره موضوعي أكتر. وده أكيد بيأثر على مشاعر وقرارات المجتمع، وبيأثر حتى على الأديان، سواء الإنسانية أو حتى التقليدية اللي بتحاول تثبت إنها متوافقة مع الأخلاق الإنسانية الجديدة ومتوافقة كمان مع العلوم. فهل ده معناه إن بالتدريج ممكن تختفي الأنظمة المتخيلة دي؟ لا، لأن العلم والعلماء نفسهم من غير أنظمة متخيلة مش هيكونوا قادرين إنهم يخلقوا تعاون جماعي يجمع ملايين الأفراد، أو حتى يجمع 200 عالم مع بعض. ويجمعهم ليه أصلاً؟ إيه القيمة؟ إيه الهدف؟ مفيش. لازم خيالات عن القيمة والهدف والأخلاق والإنسانية والمستقبل الأفضل. العلم لوحده أضعف بكتير من الخيال. ما تقدرش تسيطر على أي مجتمع بالعلم بس، ممكن تسيطر بنتائج العلم زي الأسلحة مثلا، ولكن حتى الأسلحة محتاجة علم ومحتاجة خيال علشان تتصنع. لأن العلم والخيال مش عكس بعض، الاتنين بيكملوا بعض. العلم محتاج الخيال علشان يستمر، والأنظمة المتخيلة بتستفيد من المعرفة اللي بتيجي من العلوم وتطور نفسها وتواكب الظروف الجديدة وتحاول توصل لجنة المستقبل. خيال جنة المستقبل بيخلي آلاف الجنود والمحاسبين والمهندسين والأطباء والعلماء تشتغل مع بعض في الحاضر. الخيال مهم جدا، والخيال مش بس في الأنظمة، تقريبا كل شيء مجرد خيال. علميا حرية الإرادة مجرد شعور وهمي داخل دماغ الإنسان. الإحساس بالذات الوحدة اللي لها ماضي وحاضر ومستقبل مجرد وهم داخل دماغ الإنسان، مجرد وهم بيحسسك إنك متصل بشكل ما بذاتك القديمة أو المستقبلية. حتى الذاكرة عن الماضي معظمها ما حصلش. دماغ الإنسان غالباً بتخترع تفاصيل مختلفة في كل مرة بتحكي فيها قصة معينة بناء على الوضع الحالي للإنسان، وبتوهم الإنسان إن هي دي القصة الحقيقية. حتى الواقع نفسه، الجبل، السماء، صوت القطط، لون التفاح، ريحة العود، دفى الصيف، كل ده مجرد وهم. علميا الواقع مش موجود بالشكل ده. العالم الفيزيائي مفيش فيه ألوان ولا طعم ولا ريحة ولا صوت ولا سعادة ولا ألم. وده مش معناه إن العالم في الحقيقة أبيض وأسود ومعمول ميوت. لأ، العالم في الواقع بدون معالم، بدون شكل. كل شيء موجود في الحقيقة مش موجود. العالم مجرد طاقة ومادة وإشارات كهربائية موجودة في كل مكان. العالم مجرد سحب احتمالات وحقول طاقة وانحناءات في الزمكان وموجات. دماغ الإنسان بتحول الأشياء دي إلى العالم الموجود. لو الدماغ اتغيرت، نفس الموجة للون الأحمر ممكن تبقى للون الأصفر، أو تبقى صوت أو ريحة، أو ما تحسش بيها خالص. أبسط مثال، أدمغة الحيوانات التانية بتشوف العالم بشكل مختلف تماما. في حيوانات بتشوف مدى مختلف من موجات الضوء، بتشوف شكل العالم مختلف تماما. عالم الكلاب فيه روايح غير عالم الإنسان. عالم التعابين فيه حرارة غير عالم الإنسان. الخفاش يعتبر بيشوف الصوت. كل حيوان بيعيش في عالم مختلف، مش لأن العالم مختلف، لأن أجهزة الاستقبال والتحليل مختلفة. علمياً العالم كله مجرد خيال داخل دماغ الإنسان. الخيال جزء أصيل من الإنسان. مستحيل الإنسان يتخلص من الخيالات والأنظمة، ولكن ممكن يطورها. وبدل دين الإنسانية يظهر دين جديد زي دين الذكاء الاصطناعي مثلاً.
الذكاء الاصطناعي قريب هيكون أفضل مننا في كل شيء، في الرسم والتصوير والشطرنج وقيادة السيارات وتشخيص الأمراض وعلاجها، وحتى في فهم المشاعر البشرية. أفضل في كل شيء حرفياً. هيبدأ الإنسان يعتمد عليه في أمور بسيطة، أسئلة بسيطة، نصايح بسيطة، ومع الوقت يكون الذكاء الاصطناعي مصدر مهم لاتخاذ القرارات الشخصية والجماعية، ومع الوقت هيكون هو المصدر الأهم أو ربما الوحيد للقوة والسلطة. كلية القوة والسلطة، كلية الخير، كلية المعرفة والحكمة. وده مش هيكون بس نظام مختلف وهيقدر يعمل تعاون وإنجازات عظيمة، لا، النظام ده هيعمل دمج بين عالم الحقيقة وعالم الخيال، وهيعمل عالم واحد، عالم متطور جدا يجمع فيه بين الإنسان العاقل والإنسان الإله. كتير من أفراد الإنسان العاقل هتتحول لحيوان جديد أقوى بكتير جسديا وعقليا ونفسيا، عمره مئات أو آلاف السنين. خصوصا إن أهم قيمة في دين الإنسانية هي حياة الإنسان، أقدس شيء في الكون. حاليا شركة جوجل وشركات تانية وحكومات ومنظمات بيستثمروا مليارات الدولارات في علوم الحياة علشان يمنعوا الموت ويوصل الإنسان أخيرا لحلم الخلود. لأن الموت مش بس شر للإنسان، الموت عبارة عن مجموعة من المشاكل التقنية يمكن حلها: دهون، شيخوخة، سكر، حوادث طرق، ضعف عضلة القلب، كله ممكن يتعالج. كل 5 سنين مثلا يروح الإنسان العاقل العيادة يبدل أعضاء جسمه اللي محتاجة تتبدل ويصلح كل المشاكل التقنية، ويكمل لحد ميعاد الزيارة الجاية بعد كام سنة. مش بس علشان يفضل حي، لأ، يطور الرؤية، السمع، المشاعر، السعادة، وكل حاجة. يكون نصف إله بجد، زي آلهة الإغريق زمان، بس المرة دي بجد. ولكن طبعا كل الكلام الجميل ده مش لكل أفراد العائل، ده لفئة معينة من العائل، النخبة اللي في قمة الهرم. وهيحصل تفاوت بين الأغنياء الخارقين والفقراء العاديين، ولكن المرة دي والأول مرة في التاريخ تفاوت حقيقي مش مجرد خيال. والسؤال هنا، التعامل بين أنصاف الآلهة دي والإنسان العادي هيكون إزاي؟ هل حق المساواة هيكون ليه معنى؟ هل الإنسان العادي أقوى حيوان ظهر في منظومة الحياة هيجي اليوم ويتعامل نفس التعامل اللي هو عامله لكل الحيوانات الأضعف والأقل ذكاء منه؟ كل شيء ممكن، وده ممكن يحصل وممكن ما يحصلش. ولكن الأكيد إن لو الإنسان العاقل لسبب ما بقاش يؤمن واستغنى عن الخيال، هيختفي النظام وتأثيره، هيختفي التعاون والثقة، وهتنهار كل المجتمعات الإنسانية، وغالبا هينقرض الإنسان العاقل. طبعا الإنسان مش مجرد حيوان واعي وذكي وبيعرف يعمل أنظمة ويؤمن بيها فبقى قوي. الإنسان كائن أعقد من كده بكتير بصراحة، وفي صفات حلوة كتير على فكرة. يعني في الإيثار والتعاطف، الخلايا المرئتية والإحساس بالآخرين والتعاطف معاهم، والشعور بالذنب، والجماعات الخيرية، وعم محمد اللي بيدي للكلاب أكل، والرحمة، والعلاقات الاجتماعية، والحب، والعلاقات الأسرية. يعني كفاية مثلا علاقة الأم بأطفالها، العلاقة المتبادلة بين الأم والأطفال، فعلا علاقة مدهشة في جمال تفاصيلها بصراحة. وكمان تطور الأخلاق اللي حصلت للإنسان على مدار التاريخ. يعني حاليا العبيد اتمنعت، في لمساواة الرجال والستات مع بعض، في حاجات كتير جميلة، التضحية من أجل الجماعة، التضحية حتى من أجل الأسرة أو من أجل ناس بتحبهم، أو حتى التضحية بالفلوس أو التضحية بالمشاعر، حب الناس لبعض، مساعدة الناس لبعض. في صفات كتير جدا حلوة. أي نعم، 99% من الحاجات دي هي مجرد ردود فعل تلقائي
جاية من المشاعر والرغبات اللي موجودة عندنا، اللي احنا أصلا ورثناها من الأجداد بتوع الإنسان. احنا وارثينها زي ما هي كده بالظبط، وهي كانت أصلا ردود فعل تلقائية علشان تساعدنا في البقاء والاستمرار والتطور. وهي بصراحة هي مجرد انعكاس جميل لرغبات ودوافع أنانية وحقيرة جدا، كلها أنانية وحب ذات من الآخر يعني، ولكن انعكاسها بيظهر بالأشكال الجميلة اللي قدامنا دي. ولكن كل ده مش مهم، عشان نتكلم بصراحة كل ده مش مهم. مش مهم الدوافع كانت إيه، هي أنانية وحقيرة، مش مهم. المهم إن النتيجة من الدوافع دي هي صفات حلوة جدا وجميلة جدا وبتديك مشاعر وأحاسيس بكل حاجة حلوة، تمام. ولكن النقطة المهمة إن زي ما في صفات حلوة بنتكلم عليها على طول، في صفات مش حلوة خالص، مش حلوة خالص لدرجة إن إحنا لو قلنا إن الإنسان ده مجموعة واحدة كإنسان، لو هنتخيل إن في كيان تخيلي واحد للإنسان، الإنسان ده بقى كيان حاجة واحدة بس، الكيان ده هيكون كيان شرير.